Number 25. The scale of galvanometer is graduated into 150 division. يعني ايه الكلام دوت؟ نركز فيه عشان هو لوجيكالي جدا. انا عندي السكيل متقسم 150 شرطه، طبعا هم دول مش 150 بس هم اخرهم كام؟ 150 شرطه. خلاص؟ زي المسطره كده مثلا، مش المسطره متقسمه شرط؟ تمام. الجراديويشن بتاع السكيل متقسم 150 شرطه. بيقول لي ان كل 10 شرط each 10 divisions indicates 1 ملي امبير. يبقى كل 10 divisions بتوع 1 ملي امبير. يعني كل ما اعد 10 شرط الاقي مكتوب 1 ملي امبير، ال 10 شرط اللي بعديهم 1 ملي امبير اند سو. مش دول كورسبوندنج للاي جي الماكسيمم؟ صح؟ يبقى عند اخر ال 150 شرطه يبقى دوت الماكسيمم اللي هو اي جي. تقدروا بقى تقولوا لي يبقى الماكسيمم ايه؟ الاي جي بايه؟ جبناها ازاي؟ انا دلوقتي 10 ديفيجنز يدونا 1 ملي امبير، يبقى 150 ديفيجن يدونا ايه؟ هنعمل كروس ده تايمز ده اوفر ده، يبقى كده اي جي هيبقى 15 ملي اللي هو 10 باور نيجاتيف 3 امبير. دي هي مشكله؟ بنفس الطريقه بيقول لي ان كل 2 ديفيجنز بيعملوا انديكيت ل 1 ملي فولت. برضه لو عايز اجيب الماكسيمم يبقى بتوع ال 150 ديفيجن. يبقى دول كده يبقوا مين؟ الفي جي كلها. اقدر كده اعرف الفي جي بكام؟ يبقى ده تايمز ده اوفر ده، يبقى تطلع 75 ملي، يبقى تايمز 10 باور نيجاتيف 3 فولت. قبل ما احل عندي الاي جي والفي جي، يستحسن اجيب مين؟ يبقى نجيب الار جي الاول. يبقى في جي اوفر اي جي يبقى ايكوال 75 times 10 power negative 3 over 15 times 10 power negative 3. دي هتطلع 5 اوم. طلب ايه اول حاجه؟ بيقول لي ازاي احوله بحيث ان هو يقيس current of maximum 6 امبير. يبقى الاي ايكوال 6 امبير دي الجديده. طبعا عشان يقيس لي current اعلى يبقى انا هحط شنط ريزيستنس، صح؟ يبقى الار اس هتبقى ايكوال ايه؟ اي جي ار جي اوفر اي ماينس مين؟ اي جي. يبقى ده 15 تايمز 10 باور نيجاتيف 3 تايمز 5. صح والله، بس هو اسمه دوت الموديل انسر بيبقى كاتب الرول ده. ماشي بس يعني انا ممكن، بس يستحسن اعوض كل حاجه بحاجتها عشان خاطر وهو بيصحح يشوف التعويض. الاي ب 6 والاي جي ب 15 تايمز 10 باور نيجاتيف 3 هنشوفها بكام اوم. طيب بي بيقول لي انا عايز احوله لفولتميتر such that each of its divisions indicate 0.1 volt. يعني كل 1 division بيindicate 0.1 فولت. طب كده اقدر اعرف الديفيجنز كلها. يبقى ال 150 ديفيجن كلهم هيعملوا انديكيت لمين؟ ديت طبعا هتبقى الفي الجديده. يبقى كده الفي الجديده هتبقى ايكوال، هنعمل كروس هتطلع 15 فولت. كده انا هوصل مالتبلاير. يبقى الار بتاعت المالتبلاير الرول بيقول ايه؟ في ماينس في جي اوفر اي جي. الفي اللي هي 15 ماينس الفي جي اللي هي 75 تايمز 10 باور نيجاتيف 3 اوفر الاي جي اللي هي 15 تايمز 10 باور نيجاتيف 3. هنشوفها بكام اوم، ولازم اقول ان هي كونكتد ان سيريز. حد عنده اي مشكله؟